فالعنف يمكن أن نقول أنه تلك القوة التي تحكم توازن المادة، فإذا تلاشت وقعت الفوضى l'entropie. والجهاد جاء في القرآن على أنواع، وهو نوع من العنف المشروع، عنف فكري ويسميه قديما العلماء الاجتهاد، وهو وأن يبلغ الإنسان وسعه في الفكر إلى انهيار القوى. ثم الجهاد جهاد النفس، وهو الذي يمكن من الإنسان أن يحافظ على توازنه النفسي والأخلاقي. ابدأ بنفسك فجاهدها. عندما كان المسلمون يفهمون فهموا، وعندما تبلدوا. هذا الخطأ ليس في المصدر، الخطأ في تلقي المصدر وفهمه في ضوء الواقع. مع أن الجهاد عند أهل السنة والجماعة على كل حال من خصائص الدولة، بخلاف المعتزلة والخوارج. الذي يقوم بالجهاد المسلح هي القوة الدولية التي سماها ماكس فيبر la violence légitime qui est la propriété de l'État. بالطبع مداخلتي كسائر المداخلات ستطوف حول مصطلح العنف بين الطبيعة والشريعة، واخترت لتحديد هذا المصطلح مرادفه القوة. بالطبع للعنف معان أخر كالتعسف في استعمال القوة، لكني لم أختر هذا التعريف. فبالنسبة لي القوة كالطاقة وكقوة كامنة في هذا الكون، من المادة إلى الإنسان مرورا بالحيوان. فإذن هي كمفهوم لا تخضع إلى منطق الأكسيولوجيا ولا إلى القيم الأخلاقية، إنما استعمالها هو الذي يقع تحت منطق الأكسيولوجيا والأخلاق. فالعنف يمكن أن نقول أنه تلك القوة التي تحكم توازن المادة، فإذا تلاشت وقعت الفوضى l'entropie. قوة ماسكة لعناصر المادة، فإذا تلاشت أنتجت القنبلة الذرية التي هي نوع من العنف. إذا انكسرت الذرة وتلاشت القوة الماسكة حصل عن ذلك الانفكاك، حصلت الفوضى. فيمكن أن نقول في غياب العنف الطبيعي الفيزيائي تنشأ الفوضى في العالم، وهي l'entropie. فالعنف من هذه الناحية ضامن لانتظام الكون. وبما أن الإنسان مادة وحيوان، فلا يمكن أن نفهم عنف الإنسان إلا بفهمنا الفيزيائي لهذا المنطق والعنف عند الحيوان، لأن الإنسان نصفه أو أكثره حيوان. ما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحه إلا أمم أمثالكم. فليست هناك قطيعة بين الإنسان والحيوان، فمن أراد أن يفهم الإنسان عليه أن يدرس الحيوان. ولذلك انتبه الفكر الإسلامي منذ نشأته العقائدية الأولى إلى الاهتمام بالحيوان، ولربما أول من كتب في هذا المجال الجاحظ في كتابه الحيوان، فأدرج الإنسان بين فصائل الحيوان.
بل نظرية التطور نشأت في الفكر الإسلامي أصلا منذ الجاحظ مرورا بالطوسي إلى ابن خلدون، حيث ذكر في مقدمته أن الإنسان نزل من عالم القردة. ووقع التصحيف في كتاب المقدمة لأن هذا المصطلح يزعج. النصوص القديمة للمقدمة فيها نزل من عالم القردة، فصحفت فكتبت من عالم القدرة. وأنت إذا تقرأ من المادة مرورا من الحيوان إلى الإنسان لا يستقيم مصطلح القدرة، لا محل له من الإعراب ولا من المعنى. فإذا فهم الإنسان يمر على طريق فهم الحيوان، فالقرآن هو الذي أصل لهذه المنهجية منذ ابتداء الفكر العقائدي الإسلامي. بل هناك ميتافيزيق الحيوان. الحيوان مشهور في الفكر الغربي أن طبيعته شريعته، لكن نعلم أن للإنسان ليس فقط إحساس بل شعور بل روح، لأن الآية تقول ثم إلى ربهم يحشرون. فروح الحيوان قد تكون في البرزخ كروح الإنسان إلى حشر الإنسان والحيوان. ولذلك مر النبي على شاتين ينتطحان فقال يا أبا ذر أتدري لماذا ينتطحان؟ قال لا أدري. قال الله أعلم سيقضي بينهما. إذن الحيوان عنده نوع من اختيار ليتولوجي كومبورتمون، عنده نوع من المسؤولية، لأن الحيوان قادر على التعلم أيضا. تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم. الكلاب المعلمة، الغراب علم كيف يدفن أخاه. ونعرف أن السيريمونيال لو ريتوال عند الحيوان خاصة الغراب مشهور في لو ريت فونيرير سبيسياليست. فإذا الحيوان مدرسة، والعنف من طبيعته، إلا أن الحيوان لا يقتل إلا ليأكل غالبا إلا نادرا. والحيوانات لا تقتل إلا من كان خارج جنسها إلا نادرا. الإنسان والفأر وبعض الحيوانات هي التي تقتل أفراد جنسها، بل هم أضل، يعني أقل من الحيوان، لأن الحيوان قد تكون عنده أخلاقيات. ولذلك الإيتيك من مصادرها أيضا أن ننظر إلى تصرف الحيوان، لأنه لا يقتل إلا دفاعا عن نفسه أو تحت الضرورة، الجوع، لا فيولونس ليجيتيم. أنا أتكلم على العنف المشروع، العنف المشروع. ثم ننتقل إلى العنف عند الحيوان. لا أريد أن أطيل في هذا المجال، لأن هناك ظهرت علوم جديدة كعلوم سوسيولوجية الحيوان، لا سوسيولوجي دو لانيمال، تبحث في الجريمة عند الحيوان مثلا، إلى السوسيوبيولوجي التي هي أقل منها لأنها لا تدخل الإيتولوجي. على كل حال هي مواد جاءت متأخرة بالنسبة للفكر الإسلامي العتيق. لأنك عندما تقرأ ابن القيم الجوزية في دار السعادة وكذا تجد كتبهم مبثوثة بتصرفات الحيوان، بل أحياء علوم الدين مبثوث بالغرائز الحيوانية التي تفسر الغرائز الإنسانية. فإذا نشأ الفكر الإسلامي بهذا التواصل بين المادة والحيوان والإنسان، لأن الخالق واحد من مادة واحدة من طبيعة واحدة، وبالتالي فالعنف من طبيعة الإنسان.
وهنا العنف الأنثروبولوجي، العنف الفيزيائي والعنف البيولوجي ثم العنف الأنثروبولوجي، لأن الإنسان ولو كان حيوان فإنه حيوان راقي يشترك مع الحيوان من الناحية البيولوجية في قانون البيولوجيا والفيزيولوجيا، لكن يستقل بروحه، لأن الروح لا تنتقل من جنس إلى جنس ولا من جيل إلى جيل. l'évolution elle est biologique pas spirituelle، والتطور في البيولوجيا لا في الروح، لأن كل إنسان عنده أبوان، أب وأم وأب روحي من السماء يأتي بالروح ليضعها في الجسد. فإذا نحن نقتسم هذه الطبيعة البيولوجية والميتافيزيقية مما يجعل الإنسان أنه كائن متفرد في هذا الكون، لأنه قادر على التفكير والاختيار بقدرة أعلى من قدرة الحيوان. تزيد على هذه النماذج من العنف الأنثروبولوجي، وهنا تدخل الأكسيولوجيا، الأخلاق، يعني العنف المشروع، ورديفه أو مرادفه عندي هو الجهاد. هنا أصب في قضية الشريعة، هذه اختيارات اصطلاحية. والجهاد جاء في القرآن على أنواع، وهو نوع من العنف المشروع، عنف فكري، ويسميه قديما العلماء الاجتهاد، وهو إبلاغ وأن يبلغ الإنسان وسعه في الفكر إلى الانهيار، إلى انهيار القوى. جاهد اجتهد، وهي تقريبا صيغة مبالغة، فالاجتهاد أبلغ من الجهاد، يعني نوع من العنف الفكري. لا بد أن تنهار القوة عند الفكر، أن يبلغ الإنسان وسعه في التفكير، وهذا يتطلب قوة. إنما ذكرت أن العنف هو القوة، une force intellectuelle. ثم الجهاد، جهاد النفس، وهو الذي يمكن من الإنسان أن يحافظ على توازنه النفسي والأخلاقي. ابدأ بنفسك فجاهدها، ولو تلاشت هذه القوة وهذا العنف الباطني لحصلت الفوضى في التصرف. فالعنف هو الذي يضبط الغضب والشهوة المفرطة، فالإنسان يمارس على نفسه نوع من العنف المشروع، وهو جهاد النفس. فأول الجهاد جهاد النفس، وهو نوع من العنف، أذكر العنف المشروع. ثم النوع الثالث من الجهاد، وهذه تقاسيم دي تاكسينومي نجدها في القرآن وفي النصوص الدينية، وهو رد العدوان. هم بدأوكم أول مرة وقاتلوا الذين يقاتلونكم، وهنا ندخل في العنف الفيزيائي أو الجسدي. العنف الأول فكري ثم نفسي أخلاقي، لكن الإشكالية عندنا في الجهاد الجسدي والمسلح. نرى أن أولا الأصل هو عدم الحرب والقتال، لأن في الأمن يتفرغ الناس إلى عبادة ربهم وإلى صنع الحضارة وإلى الفكر الذي من أجله خلقوا، ليعرفوا خالقهم وليعرفوا ذواتهم. فمقاصد الإسلام السلم لا الحرب، أصله هو السلام، ولذلك من أسماء الله السلام، لن تجد من أسماء الله الحرب.
بل طلب من المسلمين أن لا يبحثوا على الحرب، لا تتمنوا لقاء العدو. الحديث رواه البخاري ومسلم: فإذا لقيتموه فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت أقدام السيوف. بعض الناس يأخذون آخر الحديث فيجعلون من الجهاد يعني القتال هو الأصل، نقاتل الكرة الأرضية كلها، فإما أن يدخل الناس في الإسلام وإما أن يدفعوا الجزية عن يد وهم صاغرون. المهم بحياتنا خاصنا ندوزوا غير في الحرب، كأن الحرب هي الأصل، مع أن القرآن يقول للنبي: وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين لكم دينكم ولي دين. هذه مقاطع أسميها مقاطع مبدئية كونية، بخلاف المقاطع الظرفية الخصوصية. فكل خطأ في التقسيم يفضي بصاحبه إلى الخطأ في التأويل. La taxinomie, placer le texte dans son répertoire. لأن القرآن ليس على شاكلة الإنجيل ولا العهد القديم، ليس منظما على حسب الكرونولوجيا ولا على حسب الموضوع، فعليك أن تبدع. ولذلك أبدعوا تقاسيم المكي المدني، فزدت من عندي هذا التقسيم الجديد، وهو القرآن المبدئي الكوني والقرآن الظرفي الخصوصي المتسق أو الملتزق أو الخاص بالزمن القرآني. فاليونيفرسال الكوني لا قيمة له إلا إذا تجسد في الخصوصية. فقد ننتقل من الكونية إلى الخصوصية، وقد ننتقل أيضا من الخصوصية إلى الكونية. كل ذلك مرهون بقدرة المفسر أو المؤول، خاصة إذا اقتضى الأمر بالتأويل التطبيقي، l'herméneutique appliquée. يعني هناك l'herméneutique fondamentale et théorique، يعني نفسر النص في إطار النص. أما إذا أردنا أن نستعمل النص فلا بد من ميكانيزمات تربط النص بالواقع المعني بالأمر. فمن أخطأ الواقع أخطأ التأويل التطبيقي، كما قيل: فهم الواقع نصف الفقه. وإلا كان تدينا عشوائيا كما نراه الآن. بعض الناس لا يرجعون إلى روح الشريعة، بل يريدون نسخ تاريخ قد نسخ، يعني إعادة التاريخ قد نسخ. هذه السلفية في الحقيقة هي رجوع إلى التاريخ، إعادة التاريخ متخيل، لا رجوع إلى روح النص. فالأصل هو السلام، وإنما شرع القتال لاستتباب السلم، فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر حتى يختار الناس عقائدهم. ثم يكون القتال في القرآن، يعني الجهاد القتالي، لرفع الظلم. وما لكم ألا تقاتلوا في سبيل الله والمستضعفين في الأرض، يعني في تخليص المستضعفين في الأرض، الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها. يعني هي قوانين كونية في الحقيقة، جاء القرآن ليؤكدها، لأن القرآن يسمي نفسه ذكرا، يذكر ما فطر عليه الإنسان من قوانين كونية، يعني الكانتية تقريبا، لا غيزون يونيفرسال. فكانت أراد أن يبرهن على وجود الله بالقانون. Il veut démontrer Dieu par le droit, contrairement à Descartes, par l'argument ontologique. يعني أنه هذا مركوز الفطرة، العقول السليمة، يعلمهم الكتابة والحكمة. فالخروج من السياج النصي ليس خروجا من الدين، لأن النص أحال إلى مصادر أخرى للمعرفة الميتافيزيقية وللمعرفة الأخلاقية وللمعرفة الكونية. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض، الذين يبحثون عن
أصل الإنسان. القرآن يقول قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الله الخلق. لا تبحثوا عن أصل الإنسان في القرآن، ولكن فتشوا عنه في الكتاب المسطور. فالقرآن كتاب مفتوح. هناك الكتاب المسطور وهو القرآن، وهناك الكتاب المنشور، وهناك الكتاب المستور وهو العقل. عندنا نظرة الكتب الثلاثة، فلا يتوازن التأويل ولا يستقيم إلا إذا كان هذا التأويل الثلاثي مستقيما منتظما. ولا يمكن أن تقرأ القرآن بمعزل عن الحقائق التي وضعها الخالق في هذا الكون وفي النفس. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم الحق. ليس فقط في القرآن، في الآفاق وفي الأنفس. فقانون الدفاع والجهاد من هذا القبيل. أما الذي بقي في النص دون أن عنده باراديغم إغمينوتيك، ما عنده نظرية. تريد أن تبحث وتفهم المادة، عليك بنظرية أبريوري تيوريك. تريد أن تفهم الإنسان، عليك بنظرية. تريد أن تفهم القرآن، عليك أيضا بنظرية، لأن القرآن أخبار ديزانفورماسيون. كيف؟ ولذلك هناك المذاهب لا يفهم القرآن إلا عن طريق المذهب، يعني النظرية. فالإنسان إلى امبليكي دو لو بروجي ديفان دو سيغتان مانيير. هذه بطريقة أخرى أن الإنسان سيكون له الدين الذي يستحق. هذه مسؤولية أيضا. عندما كان المسلمون يفهمون فهموا، وعندما تبلدوا. هذا الخطأ ليس في المصدر، الخطأ في تلقي المصدر وفهمه في ضوء الواقع. ثم هذا القتال قد يكون أيضا، أو العنف الجسدي أو المسلح قد يكون للدفاع عن غير المسلمين. قد يموت الإنسان شهيدا للدفاع عن غير مسلمين. وإن استجارك أحد من المشركين فأجره. وهذه الآية من عجائب الأمور أنها أتت في أعنف صورة، وهي التوبة. يعني مخشية هكا داخلة في السياق، تفيد أن قتال الناس والكفار الآن هنا لا للاستغراق وإنما للعهد. الكفار والناس المعادون، فالعام الذي يراد به الخاص، وإلا لا يستقيم دخول هذه الآية في هذه المعركة داخل النظم القرآني. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغ مأمنه ذلك بأنهم ثم أسمعوا كلام الله ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. هذا المشرك الذي يحارب المسلمين يحاربك لأنه لا يعلم من أنت. لم يقل عليك أن تفرض عليه الدين، وقد تجازف وتخاطر بنفسك للدفاع عنه، مع العلم أن هذا المشرك قد يكون محاربا بعد ذلك. اعدلوا وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. une réponse équivalente، الرد على قدر العدوان من غير اعتداء. بل نقل ابن حزم الإجماع على أنه إذا كان هناك عدو يريد طائفة من غير المسلمين تعيش بين المسلمين، وجب على المسلمين جميعا أن يخرجوا بأموالهم وأنفسهم، وإن أزهقوا أنفسهم جميعا للدفاع عن غير المسلمين في عهدهم وفي ذمتهم. فالشهيد إذن ليس الذي أولا يبحث عن الموت لأن هذا انتحار، إنما الشهيد وقع عليه الحرب، لأن الرسول يقول لا تتمنوا لقاء العدو. هذه الحرب غير مطلوبة إنما فرضت، وذكرنا أن الحرب ليست اختيار بل هي ضرورة من أحكام الضرورة. المسلم لا ينبغي عليه أصلا إذا سمع القرآن أن يختار الحرب، فإن جنحوا للسلم فاجنح لها، هذا هو الأصل. من مصلحة المسلم أو الإنسان أصلا أن يعيش في الحروب. لكن مع الأسف الشديد منطق الاقتصاد
منطق السياسة الذي ليس هو منطق الدين لا يمكن أن يستتب لهما الأمر إلا بالحرب، وهذا الذي نراه اليوم. نوظف الجهاد في قضية لا أصل لها مع الإسلام، إنما هي من الجيوسياسية البدائية، والمادة أعطاها بعض العلماء والفقهاء الذين يدعون إلى الجهاد، مع أن الجهاد عند أهل السنة والجماعة على كل حال من خصائص الدولة، بخلاف المعتزلة والخوارج. الذي يقوم بالجهاد المسلح هي القوة الدولية التي سماها ماكس فيبر la violence légitime qui est la propriété de l'État. العقوبات والحرب من خصائص الدولة، ولذلك في مكة كان الأمر كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة، وإلا كانت حرب أهلية غير سيفيل. فعندما انتقل النبي إلى المدينة وهناك دولة بين ظفرين، وكان هناك جيش تيريتوار كذا، إذ ذاك شرع للمسلمين، أذن للذين يقاتلون بأنهم كتب عليكم القتال وهو كره لكم. فإذا لا يمكن أن يستعمل الجهاد بمعنى القتال إلا في إطار دولة، لأنها هي الذي أعلن الحرب ينبغي أن يوقفه وأن يمضي العهود والمواثيق كما فعل الرسول في صلح الحديبية وكذا. أما هؤلاء الجماعات والأفراد ليس من حقهم أن يقوموا بهذا النوع من العنف، فهو عنف أنثروبولوجي غير مشروع. والسلام.